السلام عليكم متتبعيني الاوفياء، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وقناتكم لميا شانيل. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، ويلقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال. فيديو جديد واخبار جديدة. خبر ديالي معكم على علاء الدين الزوج ديال المؤثرة المغربية خوله كوين. فشرح في هذا الفيديو الخلاف اللي كاين بينه وبين الاخت ديالو والزوج ديالها، فنخليكم مع الفيديو تعرفوا السبب الخلاف، وما تنسونيش دائما من اللايكات ديالكم. ندير شي حاجة باش نمشي نخسر فيها، اللهم نبكي ولا ندير شي كارثة. شي اللهم نبكي ولا نكون شي حاجة تندب عليها. تتبقى اختي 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 اختي، تبقى اختي. تدافع على راسك انت ما مزيانش. علاش الواحد يعايرك؟ ما عندك خدمة، ما عندك ردمه، فاعلين تاركين. المشكل الاساسي اللي هو شنو كيدير السيد اللي علاش انايا حاقد عليه وعلاش انايا عندي معاه مشكلة. انا اصلا ديما كنقول السيد ما عندي معاه مشكل، عز عليا بالتقار، ولكن داكشي اللي كيديرو ما كيعجبنيش. وساكت وكنقول ماشي مشكل ماشي مشكل. والسباب اللي داخل في هادشي كامل هما دوك الصحاب ديالنا اللي ماشي في ال social media. نقولوا لكم نزيدكم معلومة، دوك صحابنا اللي ماشي في ال social media اللي كنا كنجمعوا معاهم وكنديروا حتى هما داخلين حتى هما، بدات هي كابته من شحال هادي، اللي مشات للكوميساريه مع وحده اللي فهمتي كتنوض توصل هادي، وها عز عليها الاخر وبغى تدافع عليه بطريقة، ها اللي جاية فهمتي داخله بغات تشرشم حتى الصحاب داخلين. حنا هادشي عندنا من شحال هادي، ولكن بقاو الصحاب هما سبب هادشي هذا. اي مؤخرا واحد خيتي هذيك كاع قلتي الو قلتي الو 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 الو, ألو. حكا علاش خوله مشيتي تلاقيتي معاها، خوله علاش تلاقات معاها، خوله تلاقى معاها من ما بغات. نهار راني قلت لكم شي مشكل. اختك ماما مسكينه بقات في غير ماما اللي مريضه داو، اي ماما اللي مريضه. اما ممكن نتسنى منك انا تدافع على ماما، ما يمكنش تدافع على ماما حيت انت عندك القدوة ديالك ما كيدافع عليه حتى واحد قدامه، واخا يجي امك واخا تجيب والديك واخا يجي اي واحد نعميه لك البصيرة. ولكن حنا مزيان هكا وقع، عرفتي علاش؟ حيت دابا تبقاي حاضيه مزيان، دابا تبقى عينك عليه فهمتي. حنا هادشي مزيان يطرا، دابا انت حلي عينك مزيان، حليهم وديري التليفونات بزاف، appel vidéo كل شوية فهمتوا، ديري غتشوفي واحد النهار ينفجر لك. كنت على يقين هادشي ما انفجرش دابا اصلا، قال لك هما السبب حكا يلا نطلقوا. حلي عينك مزيان، حلي عينك، كاين بزاف د الحوايج باش تحصلي. حلي عينك، حليهم حليهم، طردقيهم دابا. واحد النهار غادي تجي تقولي خويا عندك الحق، واخا يصحاب لك انا غادي نتشفى فيك وداكشي، ولكن انا لا بالعكس، مني غادي شي حد يحل يجي عندي ويقول لي ماشي مشكلة، غادي نعنق ونسكت ونقول ماشي مشكلة، كنا كنغلطوا، حتى انا غلط، كنا كنغلطوا، كنا خطاؤون. ما كاينش شي واحد فينا ما كيغلطش، ما كاينش شي واحد فينا ما كيدير شي حاجة خايبة. كنقول ماشي مشكل ماشي مشكل. خوتي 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 قلت لهم انا بغيت نتصالح مع خوتي، زعما ولا نتصالح مع خوتي ضدي فيا. انا خوتي قلت فيهم زوين قبال وكنقولوا دائما المشكل مع خوتي حنا عارفين شكون هو وشكون السبب ديالنا وشكون يعني داك المشكل يكون انت لا تصالحتوا معاهم، ماشي مشكل تصالحي مع اختي وتصالحي مع خوتك، ولكن la personne اللي دمرنا ودلينا حنا عارفين السبب. حقا راه كيهضر معاهم على اياش؟ على ود فلوس كيهضروا. انا اختي عمري ما شافت مني شي حاجة خايبة، نهائيا، عمري ما درت لها شي حاجة خايبه. كتجي فيا وكنقول ماشي مشكل، كتجي فيا وماشي مشكل، كتجي فيا وكنقول ماشي مشكل. لا اختي الاولى ماشي مشكله، انا هانيه، انا اختي توصل بحال وصلت انا، اختي تخدم بحال خدمت انا، اختي دير بحال درت انا، المهم هو اختي تكون بخير. في الاخر اختي منين نسولها نقول لها واش عليا داكشي، تقول لي لا ماشي عليك. شنو تكتب؟ لا ماشي عليك. شنو تكتب مروه؟ راه كيصيفطوا لي الناس les messages بزاف. لا ماشي عليك، راه تمسحتو على فلان وفلانه، او فلان وفلانه ولاو يتعايروا بانستغرام وما كيعرفهم تحت في الخريطه، شكون اللي يعايرهم؟ ما يمكنش. لا ماشي عليك، لا ماشي عليك. في الاخر مني طلع عليا، ملي قريت داكشي تصدمت. ردت فعلي كنجاوب كنقول عافاكم بعد مني اسف. لا لحد الساعة مازال ما قلتش اصلا لبة الموضوع ولا الموضوع علاش مجبود، حيت لا تجبد الموضوع علاش غادي يطلعوا كاع الناس غادي يهضروا، انا عارف، ويبانوا بزاف د الحوايج. ولحد الساعة مازال ساترين العشره، عائلة تنوض تسبنا، تخلي فينا اللي تنسى، ندافعوا على راسنا. لا نتوما ما مزيانينش، انا نوريكم حتى انايا اش ورينا. تقدي عليا ما تقديش عليا، انا كيقد عليا غير الله، كيقد عليا حد. انا باين، انا عارف راسي شنو داير، واضح مع نفسي، وعندي نيشان. انا ما عنديش هكذا، انا ما كان اصلا كنت كنلف وكندور، كون راني وصلت مليون في انستغرام وراني ما عرفت شنو شحال هادي. انا عندي نيشان، بغيني نبغيك، ما تبغينيش ما نبغيكش. كنسمع شي واحد، شنو المشكل عندي في هذا الانستغرام؟ هو هاد الناس ديال السوشيال ميديا فيهم الهضرة. يلا وليت كنربي المناعة، وليت كنقول ماشي مشكلة واخا الانسان يهضر. شحال هادي لا، كان عندي كنسمع فلان هضر كنقول لا وعلاش يقول عليا، وعلاش انا ما قلتش عليا وانا كنعزو. لا دابا توقعت انني اي واحد يقدر يقول عليا، اي واحد عادي، وانا ما يمكنش ندابز مع كلشي، خاصني نكون مع كلشي بخير، ماشي مشكلة، نكمل في الطريق ديالي. هذا قال فيا، هذا قلت فيه، راه ماشي مشكلة، حنا نقولوا هو يقول، صافي تدوز الحياة، تقول فيا ونقول فيك وعادي. وهذيك الحياة، هذيك suspense ديال الحياة ولا الحياة ومشاكلها الصغيرة، يعني ماشي غادي نقطعوا ونشرقوا وال الفاعلين تاركين. خلا شنو قال لك؟ قالها المقولة انا هو قال لك ولا شاعر من لم يكن كاملا فلا تكن. كل ما كامل، شكون اللي عنده النقص؟ نظرك انا ولا انت صاحبي؟ انا كاع ما عندي نقص نهائيا، انا عارف متصالح مع نفسي، اصلا امنيتك تكون في حالي. ما نهضرش بزاف ولا الرجولة زعما انني نفيق مع 6 الصباح ولا 5 الصباح وانا مع راسي فين غادي. الحمد لله كنفيق حتى الجوج وحتى الثلاثة وبخدمتي والحمد لله وبرزقي والحمد لله القافلة تسير وغادي. نشوفوا شحال عندي في ال compte، نوريك شحال من دخله اللي قلتي انا ما خدام ما ردام، نوريك ديال ما خدام ما ردام. بلاتي نوريكم البنكه ديالي. ما نوريكمش شحال عندي في ال compte دابا، ما كيبان والو. شوف شحال من plus عندي، plus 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 plus، وغير ب 10000 درهم. ما عندي خدمة ولا خدمة، ياك ما كنمشي كنبيع شي حاجة ولا ما فراسيش. ها هو compte باين شنو فيه، الحمد لله. اسكت احسن، اسكت احسن. لا خدمة لا ردمه حاضيين. les amis، قنيطره صغيرة، قنيطره صغيرة، نتوما عارفين بان غير دزنا من حداه مع 3 الصباح. مشكل انا ومراتي، ماشي انا بوحدي. ما مخليش مراتي ناعسه في الدار مع 3 الصباح وانا خارج حتى خدام دايز من حدانا. Imagine، والله ما فرق شنا الطوموبيل حيت باينة راه فلان دايز. قال لك حنا كنتبعوك ونحضيو. شنو الا بغيت نتبعك ونحضيك؟ نتبعك انا، نصيفط شي واحد يتبعك، ندير لك ال localisation هاكو نحضيك ونقول تابعك. انا علاش نتبعك اخي؟ ليش علاش نتبعك؟ تبعني ما نتبعك. يا ما جيت في طريقي عمري ما تجرأت اصلا، ماشي من النوع ديالي انا اللي كنتبع الناس. انا التجال وهذا الشيء هذا، قسما بالله انستغرام المخير في انستغرام. الناس هادو ديال السوشيال ميديا مسجلين بعضياتهم، دايرين سكرينات على بعضياتهم، كيشدوا على بعضياتهم باش كيتعايروا مع بعضياتهم، باش في الاخر ينوضوا يدابزوا. يا ما جاتني شحال من فرصة باش انني نسجل الناس، ما كنسجلش. انا اخرتي غنجي نلقى بحال كنقول لك فلان قلتي درتي، تقول لي لا، نقول لك ربي كاين. اش نتقابع معاك ولا نسجلك باش نبين راسي واعر؟ ولا من حنايا فين؟ حياة هادي غادي دوز باش ما طلعتها. نسجلك انايا، نمشي نخلوض لك مع هذا، ندير لاش نتبعك؟ لاش نسجلك؟ لاش؟ اش وصلني؟ ومع ناس قراب ليا كاع، وانتم عارفين وانت عارف وانت عارفه بانني ياما كنت مقاتل معاكم وياما وجيت وضحكت وقلت ماشي مشكلة على وجه اختي وعلى وجه الاخوة وعلى وجه دودو وعلى وجه بزاف ديال الحوايج. كندوز وكنجي وكنضحك وانتم براسكم كتقولوا عليا بانني انا القلب الطيب. نتوما كلكم كتقولوا عليا انا اطيب خلق الله، انا درويش، انا OK، انا كنفاعل كندير، من لحد الساعة مازال ما نفاعلش، كنفاعل كندير، ولكن الداخل ديالي عالم به الله. ما كان ادي ما فيا الهضرة وصافي ونبقاو انايا وانا فيا صعصع. انايا ملي كنتعصب كنولي فيا 20 اصلا. حتى السكر كيديرها ليا، كيزيدني حتى هو، فهمتي؟ كي الناس اللي عندهم والديهم فيهم السكر راه عارفين. كاين شي والدين راه كيكونوا جالسين حتى كينوضوا مع ولادهم، كيكونوا متعايشوا معاه. ولكن في الاخير كنتهدن وكنقول، كنحني الراس، كنقول ماشي مشكله، صافي دوز هاني عادي صافي. واخا نتنيرفا وكلشي وكنطلب السماحة وكنقول ماشي مشكلة ماشي. وانا قسما بالله مني هذاك ال screen مازال ما وصلنيش ومازال ما شفتوش، وعيطت لاختي وقلت لها درت انت شي story، قول لهم راه ماشي على خويا. قالت لي لا، علاش نديرو؟ صافي راه ماشي عليك. انا غير story، انسان يقدرني يعتذر مني لا ضرني، حيت انا كنعتذر. انا مني كنتقلق كنعتذر من الناس كاملين، من كلشي كنعتذر. ولكن نفس الحاجة اعتذار ما يطرا فيك والو، بالعكس التوضيح راه ماشي على خويا، راه على فلان وفلانه مثلا بالسميات كاع، ولا غير تلمحي اليوم بان راه ماشي عليا. ولكن مني هو موضوع فيه فلانه وندوروا عليك ونحضيوك ونتبعوك، ما بقينا نخرجوا. دابا خاصنا ما نخرجوش في المدينه، حيت لا خرجنا وتلاقينا في الطريق هكا حنايا تابعينك، ما درنا فعالنا حنايا تابعين، حنا حاضيين واحد. حتى حنا يلا نتكافئ، انا مع خوله يلا كنتكافى معاه مع حياتي، ماشي انا خوله اصلا زادت لي حياة في حياتي. انا كنت عايش حياة مع خوله زادت لي حياتي، يعني يلا نتكافى مع حياتي مع حياة خوله. عندي جوج الحياة دابا ولاو عندي، ماشي انا واحد. ولا شديت خوله وقلت لها حنا واحد، اجي نتلاصقوا ونكملوا حياة وحده. انا عندي حياة وخوله عندها حياة، ويلا كنتماشاو باش مع المدة تولي عندنا حياة وحده. يلا كنتكافى مع راسي، نتكافى مع خدمتي، مع خوله، مع الحياه، مع المسؤولية اللي ولات عندي. انا وليت مسؤول دابا. ملي كيسولوني كيقول لي شنو تزاد عليك ملي زادت خوله، نقول لهم وليت كنحس براسي مسؤول. واخا بوحدنا الحمد لله ماديا ما نقصنا والو، والله ما نقصنا شي حاجة ماديا، حنا ناقصنا غير العقل نديروه. ماديا حنا بخير، واكلين شاربين، عندنا فلوسنا، عندنا رزقنا، نقدروا نديروا اللي بغينا، نسافروا دابا اي حاجة الحمد لله. الخدمة موجوده، كلشي كيحبنا، كلشي كيعزنا. يلا نتكافاو مع راسنا. حنا اصلا راسنا مازالين كنطلابقوا، يلا كنكونوا سيمانه مزيان، يومين خايبه، نهار خايب، يومين خايبة خايب. Déjà علاقتي انا وخوله تكفينا اللي فينا، كفينا العين اللي علينا، كفينا الناس اللي حاضييننا، كفينا اللي كلشي تابعنا، اللي كلشي كيقول علينا باس، اللي كلشي كيعايرنا، كلشي ماشي كلشي كيعايرنا زعما، كلشي كيقطع وكيشرك كيف ما بغى، ها اللي عاير ها اللي يجي منك كلهم. Mais الحمد لله la plupart زوين، كنهضرش على. خايب ولا زوين، كنقول لكم زعما شنو طاري لنا في الحياه، غير مع الاقربين، سواء على السوشيال ميديا. اللي باغيك، اللي ما حاملكش، ها كيفاش هاد الجوج مكملين، ها كيفاش كدابين، ها حامله، ها ما حاملاش، كل واحد كيقطع كيفاش بغا. عاد انايا غنمشي نحضي بنادم، شوفوا، تبعوه، لصق فيه، دير ليه الحاضي الله. واش انا ملي تكذب تكذب على الله، تكذب عليا انا افوق منك؟ انا عبد هاني، كذب عليا وندوز كنقول لك بصح عندك الحق. كاين انا فاعل، يعني قلت لك انا عندي مشكل اصلا، مشكل، حنا عندنا مشكله، خاصنا انا وبنت الناس خاصنا نشدو حياتنا ونحاولوا نحاولوا نحاولوا. خوله جاية من واحد الجهه، انا جاي من واحد الجهه، لاصقنا مع بعضياتنا، يلا كن باش ن avancer يو، باش نزيدو. هادشي هذا اللي تفاهمنا فيه انا وخوله باش وصلنا لهادشي هذا راه غير شي شويه. شي انا وخوله نتفاهموا 100%، نوصلوا ل 99%، قسما بالله نكونوا احسن، نكونوا مميزين بزاف، نكونوا مميزين، نحطموا القلوب، قسما بالله نحطموا القلوب. اش عندنا بزاف ديال الحوايج جينا مع بعضياتنا، جينا مع بعضياتنا بزاف، فهمتوا؟ بغض النظر على كل شخصية كيفاش دايره، جينا مفاهمين في نفس الطموح، عندنا نفس الطموح. انا اختي ماشي طموحه، حيت اختي كون كانت طموحه كنت تبعتني انا، كون طارت، كون هي ال number 1 دابا في السوشيال ميديا.